السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بخير، الله يجعله دائما بشر ويسر وازدهار ونجاح وصلاح وفلاح، قولوا امين. هلا رجعنا لكم اكله طيبه كثير تعجبكم. شو هي؟ الكبسه بالدجاج. سهله كثير، مكونات قليله مثل شايفين شلون تشكيل قليله، يا الله شو قليله. بس لكم فكره بدها تطلع النتيجه سحريه وممتازه. يلا حنبدا على بركه الله. نبدا بالخضروات. بدكم 4 بندات صغيره مفرومه، 4 بصلات مفرومه، 3 إلى 4 فليفلات مفرومه، 3 إلى 4 جزرات مفرومه. بدكم 6 اسنان توم، كاستين رز طويل بسمتي شايفين شلون، وبدكم 4 كاسات مي تبع دجاج، وبدكم الدجاج مشان زين فيها الصحن. بالنسبه للبهارات شو بدكم انا بشرت قشر تبع الليمون حوالي معلقه صغيره. بدكم حبات لومي، ليمون يابس حبتين، بدكم كركم وقرنفل، بدكم كزبره يابسه، وبدكم فلفل وملح و7 بهارات، وبدكم زنجبيل وهيل، وبدكم بابريكا وقرفه. وشو اخر واحد يا ترى؟ كمون. طبعا لا تنسوا ورق الغار 3 ورقات. وغير هيك بدكم زبيب نص كاسه، وبدكم شويه من الخوخ مجفف قاسمينها شقف صغيره شايفين شلون. هدول هلا بننعمهم بالمي قبل ما نطبخهم. بصلات حطيناهم هلا ب4 معالق زيت نقليهم شوي، بعدين بنحط التومات. وبالوقت هذا بكون انا ناعت الرز بعد ما صولته بالمي لحتى يروح النشا منه والبياض وتصير ميته رايقه. بحط له ميه سخنه شويه ومخليه شي نص ساعه. وكمان بالوقت هذا بكون سلقنا الدجاجات، بحط لها ملح وبهار وفلفل، بنغليها مع مي لشي نص ساعه لحتى تستوي دجاجه. شايفين شلون؟ هاي التومات حطيناهم. هلا دبلوا البصلات. هلا بنحط الفليفله. شو ما بدكم نوع الفليفله وشو لونها مثل ما بدكم. بعد شي كم دقيقة بنحط الجزرات. حطينا البندورة ولا بنخليها شي 10 دقايق لحتى تتعقد هي كل هالخضروات. انا بحط الخوخات والزبيب ومعلقة من برش الليمون. هلا حطيت 4 كاسات مية دجاج، وهي اللومي شوف شلون فتحتهم بسكينة او بشوكة شايفين شلون. بعد ما احطهم 2، وهي ورق الغار بحطهم. هلا بحط البهارات نص معلقه على الماشي مثل ما قلت لكم، وملح وفلفله انتم بتذوقوها بتشوفوا مثل ما بدكم. هلا بنحركهم. ملح اخر شيء. بنحط الرز معه ونغطيها على نار واطيه لنص ساعه لحتى يستوي الرز. طالعناها من الطنجره بعد ما استوت. صفينا الرزات مثل ما شايفين، ما احلاها ريحه بتاخذ عال. قبل الافطار حطينا صدور دجاج هدول اللي سلقناهم، زيناها بصنوبر ولوز، ورشينا عليها بقدونس تازه ونعناع تازه من الجنينه. ان شاء الله تجربوها ببيتكم تدعونا، ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اذا عندكم سؤال ابعتوا لي على اليوتيوب.